عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم مقبلون على الهجرة إلى أمريكا. وبالطبع لديهم تساؤل عن الرئيس دونالد ترامب: هل يستحق رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية بنعم أو لا؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن الرئيس دونالد ترامب، الرئيس الجديد للولايات المتحدة: هل يستحق حكم أمريكا؟ نؤكد ونجيب بالواضح بنعم. وسوف يطرح التساؤل: لماذا؟ نجيب لأن ترامب سياسته الحالية بيّنت بأنها صالحة للمهاجر على مختلف الأصعدة، رغم أن هناك بعض الأشياء تم إعادة النظر فيها من طرف الرئيس ترامب وحكومته، ونصفها بأنها تخدم مصلحة المهاجرين، ولو أن بعض المهاجرون ينظرون بأنها لها تأثير سلبي على إقامتهم بالولايات المتحدة. ونؤكد على الوضع الاقتصادي وكذلك الوضع المعيشي على العموم بأمريكا. وهناك أشياء أخرى تعنى بالهجرة وقانونها الساري المفعول، سواء للحاملين للجرين كارد والذين لديهم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. المهم على العموم سياسة الرئيس ترامب من ناحية تدبير شؤون الولايات المتحدة الأمريكية هو في صالح المهاجرين. نؤكد بالنسبة للمهاجرين القانونيين. أما بالنسبة للمهاجرين الغير الشرعيين فهم بعيدون كل البعد عن الاستقرار والعيش الكريم، بالطبع لأنهم يعتبروا مهاجرون غير قانونيون. ومن أولويات الرئيس ترامب هو تنظيف الولايات المتحدة من المهاجرين الغير الشرعيين. أما بالنسبة للمهاجر القانوني فهو يستفيد من كل ما هو محترم على أرض الواقع بأمريكا، لأنه يعتبر مهاجر قانوني مقبول لدى الحكومة الأمريكية ومكفول له العيش بكرامة وحقوق محترمة. ونؤكد بأن الاقتصاد الأمريكي سوف يبدأ في الانتعاش من جديد في عهد الرئيس ترامب، لأنه أعاد النظر إلى العديد من تدابير شؤون اقتصادية بدأ في إصلاحها وإعطاء أوامره لكي تنفذ جميع قراراته على أرض الواقع، لأنه اتضح لدى ترامب شروخات اقتصادية أثرت سلبا على الاقتصاد الأمريكي. بالطبع هذا في عهد الرئيس السابق للولايات المتحدة جو بايدن، وسبق أنه وضحت هذا عبر القناة في برنامج مهم عن الخطاب التاريخي الذي ألقاه ترامب بالكونغرس الأمريكي. وأكيد البرنامج هو موجود في القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليه لكي تتطلعوا على حيثيات هذا الخطاب التاريخي الذي أشار فيه ترامب إلى سياسات عديدة بدأ بتغييرها والتشديد عليها، منها من نفذ على أرض الواقع ومنها من سوف ينفذ قريبا على أرض الواقع، سواء داخل الولايات المتحدة وخارجها. إذن بالنسبة للرئيس الجديد للولايات المتحدة دونالد ترامب، كل ما قرره وأكده وأمضى عليه من قرارات تنفيذية فهي في مصلحة المهاجرين الجدد والمهاجرين القدماء، وكذلك الإخوة والأخوات الذين هم إن شاء الله مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ودوما نؤكد على المهاجرون القانونيين. أما المهاجرين الغير القانونيين فمصلحتهم بعيدة كل البعد، وبالطبع هم غير مرغوب بإقامتهم بأمريكا. ونؤكد بأن طردهم وتهجيرهم وترحيلهم لا محال، سواء طالت المدة أو قصرت، سيتم
ترحيل المهاجرين الغير القانونيين إلى بلدانهم الأم من طرف السلطات الأمريكية. وبالنسبة للمهاجرين الذين لديهم تخوف عن وضع إقامتهم وظروف عيشهم، ونؤكد على المهاجرين القانونيين، فننصح لكي تدعوا الخوف والقلق جانبا. هنا بالطبع في عهد ترامب مكفول لكم كل ما هو محترم من عيش كريم وحياة مستقرة مطمئنة آمنة. ورسالة إلى المهاجرين الشرعيين الآتي إن شاء الله فيه خير في عهد الرئيس دونالد ترامب، فقط يجب أن تتفاءلوا خيرا في القريب والمستقبل القريب، لأنه ترامب أكد على العديد من التغييرات التي ستخدم المهاجرين والشعب الأمريكي، ومصمم على تحقيق كل ما هو يلبي مطالب المهاجرين والشعب الأمريكي، وهذا في حد ذاته يزرع التفاؤل في أنفس المهاجرين لكي نعمل بجد على مستقبل مستقر بالولايات المتحدة بدون خوف من حكم الرئيس الجديد ترامب، لأن حكمه هو في صالح الكل، وهذا متضح لكل ما هو مطروح من طرفه، والذي يشمل العديد من التغييرات السياسية والاقتصادية، وكذلك وعوده وقراراته وضحت وأكدت على أرض الواقع، ولا زالت توضح وتؤكد لنا كمهاجرين بأن حكم الرئيس الجديد ترامب هو لصالح المهاجرين القانونيين، وكذلك هو لصالح الشعب الأمريكي. إذن ما على المهاجرين إلا أن يقتنعوا ويرضوا بحكم الرئيس ترامب، لأنه يستحق رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا مؤكد وللتأكيد ومتضح لنا، رغم أن ولاية حكمه الجديدة للولايات المتحدة بدأ منذ فترة قصيرة، لا زالت لم يمر عليها أشهر طويلة، وكل شيء اتضح في عهد ولايته الجديدة، ويبشر بالخير القادم. إذن على كل المهاجرين حكم الرئيس دونالد ترامب إن شاء الله سوف يلبي المطالب. إذا تفاءلوا خيرا تجدوه، ونؤكد بأنه سوف تتضح لكم التغييرات يعني الملموسة لحكم الرئيس دونالد ترامب في القريب، لأنه حكم الرئيس ترامب يختلف على حكم الرئيس السابق جو بايدن بدرجات، وعليكم أن لا تظنوا الظن السلبي في الرئيس الجمهوري للولايات المتحدة دونالد ترامب، لأنه كما قال في خطابه أي في عهده سوف تزدهر الولايات المتحدة الأمريكية، وسوف يحسن الاقتصاد الأمريكي، وسوف ينظف أو تنظف الولايات المتحدة الأمريكية من كل ما هو لا يخدم شأن الاستقرار والأمن الأمريكي، وهذا كله لأجل تلبية مصلحة المهاجرين القانونيين سواء القدماء والجدد. وكذلك بالنسبة للشعب الأمريكي سوف تخدمه سياسة وحكم الرئيس الجديد دونالد ترامب. إذن ترامب يستحق حكم الولايات المتحدة الأمريكية عن الحزب الجمهوري، ولازم على المهاجرين القانونيين بالولايات المتحدة أن تشتغلوا كما أكدنا على مستقبلكم بأريحية، ليس هناك من مشكل. دونالد ترامب فقط الأولوية التي لديه ونؤكد عليها من جديد، وهي احترام المهاجرين القانونيين الذين يشتغلون بجد على مستقبلهم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هنا أمريكا هي تريد المهاجر الجدي، المهاجر القانوني، لا تريد المهاجر السلبي، المهاجر الغير القانوني. إذن ليس هناك من مشكل. حكم وسياسة ترامب بالطبع كما أكدنا تغييرات مهمة بدأت في عهد الرئيس ترامب وهي مستمرة، وبالطبع لا زالت سياسات مهمة سوف تتغير في عهد الرئيس ترامب، وهذا كله سوف يخدم
المهاجرين القانونيين بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن لا داعي للقلق، نتفائل خيرا في المستقبل مع حكم الرئيس دونالد ترامب. إذن للخلاصة، يهمنا وجهة نظركم لكي تشاركوها معنا عبر القناة. هل أنتم راضون على حكم الرئيس الجديد دونالد ترامب للولايات المتحدة بنعم أو لا؟ وهذا سوف نشاركه بالطبع مع الإخوة والأخوات المهاجرين، وكذلك الإخوة المتابعين والمتابعات الأوفياء للقناة، لكي يستفيد الكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن على العموم، وجهة نظرنا وعن تجربة، الرئيس دونالد ترامب يستحق رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية، ونتمنى لكم جميعا التوفيق. ونؤكد من جديد، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى البرنامج الذي قمت بتنزيله قبل أيام عن الخطاب التاريخي الذي ألقاه الرئيس دونالد ترامب أمام الكونغرس الأمريكي. هذا بالطبع سوف تستفيدوا منه أكثر وأكثر. بالطبع هناك نقاط تطرقت لها وهي مهمة، بالطبع سوف توضح لكم التغييرات إلى غير ذلك من الأشياء التي أنتم تبحثون عنها إن شاء الله. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.